هي الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. قصف صاروخ على مدينة كفر زيتا. 23/4/2013. ها مضاد. حبيبي من الديرة حسن. جولي ثاني. قل لي قل لي ما لازم نجيب 1000 صاروخ ونرديه بالعكس. والله لا يفل الحديد. نتهم فلان وعلان هذا. طلع بغيابنا الجسدية.